Bismillahirrahmanirrahim. Donc aujourd'hui, Inch'Allah, on va faire la correction du contrôle numéro 2, C Sharp, programmation orientée objet. Donc, on va faire une petite correction de contrôle. Donc, le contrôle cancel. Donc, comme une interface e-match. شنو هما les méthodes ولا les fonctions اللي كنتكم ديروا فيها غديروا string to string. وبيان سور اون انترفاس نديرو كيما قلنا غير لا سينياتور، يعني غير السميه ولي تيب ديال لي فونكسيون. الفونكسيون الثانيه اللي غنديرو في الانترفاس هي ايكوالز، عندها بول ايكوالز اي ماتش ام، لان حنا الانترفاس اللي حنا فيها اي ماتش، وحتى هنا غنديرو التيب ديال لوبجي اللي درتو هنا هو اي ماتش، لان نعرفوا علاش من بعد. عندنا الفونكسيون الثالثه هي فويد غانيون، زعما شكون اللي ربح هذاك الماتش. دونك هاد الابليكاسيون تدير لنا لا جيستيون ديال لي ماتش. دونك لي ماتش ديال اش غنديروا؟ لي ماتش قلنا ديال التنس اللي تيلعبوا فيها دو جوور، ولي ماتش ديال البوكس اللي تيلعبوا فيها حتى هما دو جوور. يعني ملي درت واحد الانترفاس ماتش في هاد لي 3 فونكسيون، نقدر اول ثاني حاجه خصني ندير هي لا كلاس هنا جوور تتامبليمونتي اي ماتش. قلنا الجوور كلاس عاديه، شنو عندها؟ لي زاتريبي ديالها عندها الماتريكول، عندها لو نون، عندها لو برينون، وعندها لو كلاسمون ديال هذاك لو جوور. تري بيان. 4 لي شون نورمالمون خصكم ديرهم بريفي تديروا لهم لي بروبريتي. تري بيان. و بيسكو هاد الجوور تي امبليمونتي هاد الانترفاس اي ماتش، فيما يكون عندك سيرتو في الانترفاس لي فونكسيون كاملين ديال الانترفاس خصك ترو ديفينيهم في هذيك لا كلاس. وعقلوا عليها، كلاس تامبليمونتي انترفاس بحال سنات الكونتر ديال الانترفاس، درناه في الكور وفي لي زيكزومبل، رجعوا لهم. دونك خصو ضروري امبليمونتي هاد لي فونكسيون بثلاثه اللي كاينين في الانترفاس، تو سترينغ و ايكوالز و غانيون. دونك كيفاش غا امبليمونتي تو سترينغ؟ تو سترينغ غاتافيشي كاع تروتورني كاع هاد لي زانفورماسيون، هاد لي شون. ايكوالز هنا ايكوالز تروتورني يا ترو يا فوس. فوقاش؟ يعني دو جوور سون ايغو سيزون لا ميم matricule. يعني سيزون لو ميم ولا لو ميم ماتريكول ولا لا ميم ماتريكول. دونك هنا تروتورنيو ترو، سينون فوس. و غانيون، دونك بيان سور غانيون هاد لا فونكسيون اش تدير؟ تافيشي ليا شكون اللي ربح في ان ماتش. دونك بويسكو دابا انا هاد لا كلاس جوور كاين عا جوور واحد، يعني ما عندناش دابا حنا ماشي ماتش. دونك هاد غانيون غنخليوها فيد، غنديفينيو لا فونكسيون غانيون ولكن ما عندها حتى معنى في هاد لا كلاس جوور. غنافيش غنخليوها فيد ما تتافيشي والو. فهمتوا ولا لا؟ دونك هادي غير حيت بويسكو جوور دابا سنا الكونترا سنا الانترفاس حصل، ضروري خصو يديفيني هذيك لا فونكسيون، خا هي ما عندها حتى معنى. دونك هادي هي لا كلاس الاولى اللي غنديرو. موراها اش غنديرو؟ غنديرو لا كلاس ماتش تنس حتى هي تامبليمونتي اي ماتش. شنو هما لي زاتريبي ديالها؟ لي زانفورماسيون. عندها النيميرو ديال الماتش تنس، عندها الكومبيتيسيون شين كاركتير، شنو هي لا كومبيتيسيون كيما قلنا واش رولون غاروس ولا كذا انسي دو سويت. وعندها جوور 1 وجوور 2. هادي اللي كاين اللي خطا فيها بزاف، خطاو فيها. جوور 1 شنو هو التيب ديالو؟ راه باينه هو جوور، دونك التيب ديالو هو جوور، يعني كلاس. علاش درتو ليا شين كاركتير سترينغ؟ جوور 2 شنو هو التيب ديالو؟ لا جوور 1 جوور 2 التيب ديالو قلنا هو جوور. يعني فالينونسي ديالي نقدر شي انونسي يعطيكم التيب ديالو شين كاركتير، غير لو نون باغ اكزومبل نكتب لك هنا غير نون جوور 1 ولو نون ديال جوور 2، ولكن انا بغيت التيب ديالهم هاد لا كلاس جوور. و سيت غانيي 1 و سيت غانيي 2 هذا غيكون اونتي. دونك شنو هو سيت غانيي 1 و سيت غانيي 2؟ سيت غانيي 1 هو عدد لي سيت اللي ربحهم في هذا الماتش، في ان ماتش جوور 1. و سيت غانيي 2 هو عدد لي سيت اللي ربحهم جوور 2، لانكم عارفين في التنس كاين عندنا لي سيت. دونك اللي عنده لي سيت بزاف هو اللي تيربح الجولات، اللي تيربح الماتش. وبيان سور بويسكو ماتش تنس ثاني الكونترا ديال الانترفاس، ضروري خصو لي 3 فونكسيون ديال الانترفاس اي ماتش خصو ديفينيهم. دونك تو سترينغ تتافيشي هاد لي زانفورماسيون كاملين. ايكوالز فوقاش غيكون عندنا دو ماتش سون ايغو، راه عندهم سيزون لو ميم نيميرو. ولا فونكسيون غانيون هنا، هاد لا فونكسيون غانيون شنو تدير؟ تتافيشي لينا لي زانفورماسيون دو جوور غانيون. دونك باش غنعرف شكون هو الجوور غانيون، جوور 1 ولا جوور 2، باش نافيشي لي زانفورماسيون ديالو يعني تو سترينغ ديالو.
غندير كونديسيون، راه كان هاد السيت غاني 1 هي اللي كبر، صافي راه الجوور 1 اللي غلب. راه كانت السيت غاني 2 هي اللي كبر، ماشي لي زانفورماسيون ديال الجوور 2. دونك هذا هو لا كلاس ماتش تنس. وغنديروا اون اوتر كلاس ماتش بوكس، هذه الماتش ديال لا بوكس زعما تتامبليمونتي حتى هي اي ماتش. لي زاتريبي ديالها نيميرو، كومبيتيسيون، جوور 1 و جوور 2، يعني ماتش بوكس فيه دو جوور حتى هما غيكون التيب ديالهم لا كلاس جوور، ما ديروش التيب ديالهم سترينغ. وكاينه لا كومبيتيسيون حتى هي، واش كما قلنا دبليو بي او انسي دو سويت، عندها تكون شي كاركتير. الراوند غانيي 1 يعني شحال من راوند، هذا انت شحال من راوند ربح الجوور 1. الراوند غانيي 2 شحال من راوند ربح الجوور 2. صافي هادو هما لي شون. زائد بويسكو ثانيه الانترفاس ضروري خص كاع لي فونكسيون ديال الانترفاس خصهم يديفيناو شنو هي لي فونكسيون. كاينه لا فونكسيون تو سترينغ تافيشي لي زانفورماسيون ديال الماتش كاملين. ايكوالز دو ماتش بوكس سون ايغو s'ils ont le même numéro. و غانيون افيشي زانفورماسيون دو جوور غانيون. وهنا ما تنساوش بحال ديال ليغاليتي، ماشي بحال التنس قلنا هنا. دونك باش نعرفوا شكون اللي ربح، راه كان هذا الراوند غاني 1 كبر من راوند غاني 2 قطعا جوور 1 هو اللي ربح. إلس إف راه كان راوند غاني 2 هي اللي كبر قطعا جوور 2 هو اللي ربح. إلس راه كانوا متعادلين راه كاين دراو ايغاليتي. تري بيان، هذا هو لي نونسي ديال الكونترول. هو نورمالمون ساهل، ولكن خصو شويه ديال الزربه وشويه الخدمه، وكاين دي زيرو ما خصكمش تطيحوا فيهم في الاول. دونك تبعوا معايا لا سوليسيون باش ما تطيحوش في لي زيرو اللي ناخذ. نشوفوا دي غومارك بزاف في هذا الامتحان ان شاء الله. دونك اول حاجه قلنا باش غنبداو بلانترفاس. دونك كيفاش تكري لانترفاس؟ تدير بوطون دروا اجوتي نوفيل اليمون نيو اليمنت، وتتسيليكسيوني انترفاس وتسميها اي ماتش. دونك انترفاس اي ماتش سهل، تنديروا لي 3 فونكسيون سترينغ تو سترينغ. دونك سترينغ تو سترينغ فويد غانيون وبول ايكوالز كما قلنا اي ماتش ام. قلنا علاش درنا هنا اي ماتش ام؟ لان هاد ايكوالز غنستعملها في لا كلاس في جوور كي امبليمونت هاد الانترفاس، وفي لا كلاس ماتش تنس كي امبليمونت اي ماتش، وحتى في لا كلاس ماتش بوكس كي امبليمونت اي ماتش. دونك هنا هاد البارامتر خصني نخليه بحال جينيرال. دونك باش نخليه جينيرال، شنو هي الجينيرال ديال هاد الثلاثه؟ هي اي ماتش، حيت ثلاثه تي امبليمونطيو اي ماتش، يعني بحال تي ايريتو من اي ماتش. دونك هنا ما عندك شي واحد يدير هنا جوور جي، هذا تو جوور جي غيوقع لك مشكل. في جوور غديفيني هاد لا فونكسيون مزيان، ولكن ملي غتمشي للماتش بوكس تبغي ديفيني هاد لا فونكسيون، انت في ماتش بوكس وكتب لي هنا جوور لا، وما كاينش علاقه بين جوور وماتش بوكس. دونك هنا ضروري خصك دير اي ماتش خليها جينيرال. دونك تري بيان. دونك ثاني حاجه قلنا غنديفينيو هي جوور. دونك جوور تتامبليمونتي اي ماتش. الشون ديالها قلنا 4، حنا درناهم هنا بوبليك، ولكن نورمالمون خصكم ديروهم بريفيت وديروا لي بروبريتي ديالهم. دونك نون برينون والكلاسمون العالمي ديال هذاك الجوور باغ اكزومبل. الكونستركتور باغ ديفو، الكونستركتور بارامتريك شي ما نبقاوش نشرحوه معروف. كونستركتور دو روكوبي هذا مهم في هذه الحاله ديالنا، ضروري غنستعملوه غنخدموا به، لان عندي واحد لا كلاس ماتش بوكس وماتش تنس عندهم ان شون اتريبي ديالهم التيب ديالو جوور. غادي نشوفوا هذا غنستعملو. دونك دو روكوبي. دابا خصني نديفيني لي 3 فونكسيون ايكوالز. دونك هنا ايكوالز اي ماتش ام. هنا واحد الحاجه جديده، هاد السطر ضروري في هاد الحاله ملي تكون عندك ايكوالز تيب ديال البارامتر ديالها باغ اكزومبل اي ماتش. وقلنا دابا هاد ايكوالز في باغي نديرها دابا انا في لا كلاس جوور. واش قال لكم في لينونسي؟ قلنا دو جوور سون ايغو، راه كان عندهم لا ميم لو ميم ماتريكول. دونك لو ميم ماتريكول. دابا الخطا اللي غديروا كالعاده نتوما حافظين، تقدروا ديروا شنو؟ ما ديروش هاد السطر، غنديروا ليه باغ اكزومبل دوز اونتي سلاش. هذا الخطا اللي غديروا، غدير ريتيرن ماتريكول ايكالا ام بوان ماتريكول. قلنا غتعطيك ايرور حيت هاد ام تيب ديالها اي ماتش. اي ماتش ما فيش هاد لو شو ماتريكول، فهمتوا ولا لا؟ ماتريكول كاين في لا كلاس جوور اللي حنا فيها دابا. دونك اش تقول ليه؟ تقول ليه دابا شوف كاستي ليا، غتكري واحد لوبجي جوور جي، وغتقول لي هاد ام حولوا ليا لان جوور في جي. وتدير من بعد
هاد لوبجي اون بارامتر غيكون يساوي لوبجي كورون ديالي، يعني لوبجي اللي في المين تعيط على ايكوالز غيكون يساويه، راه كان الماتريكول تدير ريتيرن ماتريكول ايكال جي بوا ماتريكول. هادي لا ميثود مزيانه الحمد لله شكرا. وماشي ضروري كاع ديكلاري هاد جي، تقدر دير بحال هكا. الميثود الثانيه تقدر دير نيشان جوور ام وديرها هنا، دير واحد شوف شنو درت، ودير هنا واحد القوس كبير، حتى هادي نورمالمون غتخدم. شا تتقول لي بحال دابا هاد ام انا كاستيتا الجوور باش هاد ماتريكول تيولي عارف هاد ام بلا ما دير هاد جوور جي. ولكن تنفضل باش يكون داكشي منظم دير جوور جي ايكالا جوور ام وخدم بالجينير. دونك عقلوا على هاد ايكوالز مهم في هاد الحال. وكيفاش غتستعمل ايكوالز؟ غنستعملوه في بروغرام. ملي غنمشي بروغرام غنديكلاري جوور جي 1 ونقدر نديكلاري من بعد جوور حتى جي 2 باغ اكزومبل. ديكلارينا جي 1 و جي 2 وديكلاريهم بيان سور هنا بمعلومات كونسيكتور بارامتريك ولا تدخلوا المعلومات ديالهم. بحال دابا هنا ندخلوا المعلومات ديال جي 1 وتعاودوا تدخلوا المعلومات ديال جي 2. دونك نكوبيو المعلومات ديال جي 2 حتى هما نعاودوا ندخلوهم. دونك جي 2 جي 2 جي 2 جي 2 جي 2. دابا ملي غتدخل هاد المعلومات اش غتقول؟ غنتيستي دابا هذيك جي 1 و جي 2 واش متساوي ولا لا. غدير اف جي 1 دابا جي 1 اوبجي دو تيب جوور ياك. ملي غدير بوان غيخرجوا لك كاع لي زانفورماسيون ديالو، عنده لو كلاسمون، عنده الماتريكول، لو نون، لو برينون، وعنده حتى ها ايكوالز اللي ديفينينا، وعنده غانيون. فهمتوا ولا لا؟ يعني لي فونكسيون اللي ديفينينا في لا كلاس جوور غيكونوا عنده. دونك انا غنتيستي لا فونكسيون ايكوالز. دونك ايكوالز وغنعطي اونت بارونتيز جي 2 صافي. دونك انا باغي نتيستي دابا جي 1 مع جي 2. دونك هاد جي 2 تتلعب الدور ديال هذا بحال هو ديال هاد ام. جي 2 التيب ديالها جوور غتدخل في جي وغتقارن لي هذاك جي بوا ماتريكول، يعني الماتريكول ديال جي 2 غتقارنو مع 10 بوا ماتريكول. هنا قلنا راه تقدروا تكتبوا 10 بوا ماتريكول، تقدروا ما تكتبوهاش بحال يعني الماتريكول ديال كورون تتسمى. شنو هي الماتريكول 10 بوا ماتريكول؟ هاد 10 تتعود على لوبجي اللي عيط على لا فونكسيون ايكوالز. شكون اللي عيط لي على ايكوالز؟ ملي غنمشي دابا لهنا البروغرام، شكون اللي عيط على ايكوالز؟ هو جي 1. دونك هذيك 10 تتعود على جي 1. دونك بحال غتقارن دابا شنو؟ غتروتورني ليا جي 1 بوا ماتريكول مقارنه مع جي 2 بوا ماتريكول. يعني راه كان عندهم نفس الماتريكول اللي غتروتورنا ترو، راه كان ماشي نفس الماتريكول غتروتورنا فوس. بحال دابا هاد الحاله على حساب شنو غندخل. دونك غندير برينت باردون كونسول. انا برينت دير ندخل بيتون مع دونك كونسول بوان رايت لاين غنافيشي ايغو. كونسول بوان رايت لاين ايغو وغندير else، يعني الا كانت فولس else ندير كونسول بوان رايت لاين بنو ايغو. دونك نتيستي هاد الحاله. بسم الله. دونك نتسناو لا كونسول تطلع لينا باش نتيستيو. دونك لا كونسول. دونك اول حاجه شنو غندخل؟ خصو يعطيني اونتري لو نون ديال الجوار. دونك يكتب لي نورمالمون اونتري، لان ها هي نون جوار غندخل لي باغ اكزومبل احمد. يقول لي اونتري لا ماتريكول، غنكتب لي باغ اكزومبل 10000. اونتري باغ اكزومبل لو برينون جوار، دونك محمد. صافي تري بيان، لان دخلنا الماتريكول جو كخوا. دونك لو نون، دونك كاين شي حاجه باردون هاد لو نون معاوده. ماشي مشكل نعاود ندخلو. دونك تنحيدها. دونك لو نون جوور باغ اكزومبل قلنا احمد. كلاسمون باغ اكزومبل مونديال غنكلاسي لو 1 مونديالمون باغ اكزومبل. دابا لو نون ديال الجوور هذا الثاني. دابا درت الجوور الثاني جي 2 غندخل باغ اكزومبل ابراهيم. الماتريكول باغ اكزومبل غندخل ماتريكول ديفيرون 11000.
بيسكو دخلت دابا الماتريكول ديفيرون يقول لي نون ايغو. شتي راك دخلت لي الماتريكول ايغو بحال دابا ندخل ليه 10000 واخا راه غندخل راه لاحظت هو لو نون ديالو ابراهيم والمعلومات مختلفه غيشوف غير 10000 ويافيشي لي ايغو. نجربوها. برينون دي جوور نديرو تا هو ابراهيم باغ اكزومبل. النون قلنا النون هادي غير معاوده قلنا ابراهيم. بلاسمون غنديرو باغ اكزومبل دوزيام. هنا راه لاحظتوا افيشي لي ايغو حيت عطيتهم 10000 لاحظتي افيشي ليا ايغو. دونك حنا تيستينا دابا ايكوالز. تري بيان. دونك هنا نحيد بعد هاد النون معاوده. تري بيان. هادي غير معاوده مزيان. تري بيان. تري بيان. هادي لا قلنا لا فونكسيون ايكوالز. انا شرحتها لكم كيفاش تخدم. دابا غندوزو لا فونكسيون تو سترينغ. هاد لا فونكسيون تو سترينغ ساهله تتروتورني ليا ولكن تو سترينغ راح تحط تي مينيسكول اس مينيسكول. ما درتش هذيك اوفر رايد تي ماجيسكول اس ماجيسكول. هذيك نورمالمون هي اللي تتعطى في ليكزام بزاف. هذيك دابا حنا درنا تو سترينغ ديال هادي ايماج تي اس تي مينيسكول اس مينيسكول تتروتورني ليا سترينغ. دونك خصك دير بابليك ديفينيها حتى هي لان انت قلنا ثاني الكونطرا. دونك تتروتورني لي زانفورماسيون كاملين الماتريكول لو نون لو برينون والكلاسمون. تري بيان. وقلنا لا فونكسيون غانيون ما عندها حتى معنى دابا لان حنا في لا كلاس جوور. دونك غنديرو بابليك فويد لان هي شنو الستركتور ديالها فويد تترتوني والو ما عندها حتى بارامتر. دونك غنديرو بابليك فويد ما عندها حتى بارامتر بيسكو هي ما تترتوني والو بلا ما ندير ريتورن زيرو ولا شي حاجه نخليه خاوي صافي. دونك هادي غير حطيتها باش ما يعطينيش ايرور. راه حيدتها غتلاحظوا راه حيدتها يعطيني ايرور. انا نحيدها غيسطر ليا الفوق. شوف ولات عندي ايرور تيقول لك جوور does not implement interface member image point gagnant. قال لك جوور هاد لا كلاس جوور اللي تتامبليمونتي الانترفاس ايماج ما امبليمونطاش لا فونكسيون غانيون. ايرور هادي باسكو انت ثاني على هاد الكونطرا خصك تامبليمونتي كاع لي فونكسيون. دونك انا واخا دابا غانيون ما عندها حتى معنى خصني نكتبها هنا. انا ساليت لا فونكسيون لا كلاس جوور. بحال دابا راه بغيت نتيستي تو سترينغ ساهله. غندير في البروغرام هنا باغ اكزومبل تيستينا ايكوالز نتيستيو تو سترينغ. غنديرو كونسول pardon بوان رايت لاين افيشي باغ اكزومبل من المعلومات ديال جوور 1 ديال جي 1 قلنا بوان تو سترينغ وندير تو سترينغ مينيسكول ماشي تو سترينغ ماجيسكول. تو سترينغ ماجيسكول قلنا كاينه في لا كلاس اوبجيكت وخصك ترو ديفينيها في لا كلاس جوور راه بغيتي تستعملها ترو ديفينيها قلنا ب اوفر رايد. لا نخدمها بهادي صافي. وندير ثاني هنا شنو غندير عاوتاني جي 2 نتيستيو صافي ونتيستيها اكزيكوتي عاوتاني. ندخلو النون جوور قلنا احمد ماتريكول قلنا 10000 ولا 1000. برينون جوور احمد كلاسمون باغ اكزومبل 1. نون جوور الثاني باغ اكزومبل ابراهيم. الماتريكول باغ اكزومبل 2000. برينون جوور باغ اكزومبل ابراهيم وكلاسمون باغ اكزومبل 2. هنا غيافيشي ليا نون ايغو. علاش الشباب؟ لان هذا درت ليه 1000 الماتريكول ديالو وهذا درت ليه الماتريكول 2000 نون ايغو. وهنا افيشي ليا المعلومات ديال ستاجير ديال باردون الجوور الاول وهنا المعلومات ديال الجوور الثاني لان تيستيت لا فونكسيون قلنا تو سترينغ تو سترينغ. دونك تري بيان الحمد لله الشكر لله. دونك نكمل مزيان. دابا سالينا كلاس جوور. دابا غندوز كلاس الثانيه ماتش تنس باغ اكزومبل. دونك ماتش تنس نفس الحاجه قلنا تتامبليمونتي اي ماتش لي شون ديالها قلنا ماتش عنده نيميرو عنده الكومبيتيسيون ديال شنو هي عنده دو شون دو تيب جوور 1 و جوور 2 وعنده دو زونتيي شنو هما سيت غانيي 1 يعني شحال سيت غانيي 1 ديال جوور 1 و سيت غانيي 2 ديال جوور 2 دو زونتيي. كونستركتور بار ديفو هادشي حفظتوه. كونستركتور بارامتريك هنا تقدر ما تعرفوش واحد القضيه بارامتريك تدير فيه هنا ما تنساش جوور جي 1 لان الشون جوور 1 دونك جوور جي 1 تيب ديالو جوور جي 2
int S1 هاد S1 هو السيت زعما غاني باغ جوور 1 و int S2 هي السيت غاني باغ جوور 2. تري بيان. تدير هنا 10 بوان نيميرو ايكال. هنا الخطا اللي يقدروا ديروا هو ماشي خطا ولكن يقدر يدير لكم شي مشكل، هي دير نيشان 10 بوان جوور 1 ايكال جي 1. درتي 10 بوان جوور 1 ايكال جي 1 فقلنا ملي غتكون خدام في البروغرام تدير باساج بار ادريس. والطريقه الثانيه هي تدير ايكال نيو جوور جي 1 تتعيط على الكونستركتور بارامتريك ديال لا كلاس جوور باش تكوبي هذيك جي 1 تتكوبي غير لي شون ديالو لان مشيتي للجوور هذا هو الكونستركتور بارامتريك ديال كونستركتور دو غوكوبي قلنا تيتسمى. لاحظتوا تيكوبي غير الماتريكول ديال ديك جي 1 في الماتريكول، نون في النون، برينون في برينون وكلاسمون في كلاسمون، وتتكون الجي وهذاك لوبجي اللي تتكوبي فيه عندهم في لا ميموار دو ادريس ديفيرون. هذه هي الزوينه. دونك هذه احسن حاجه دير، تعيط على الكونستركتور دو غوكوبي هو الدور ديالو هو يكوبي لي شون ديال جي 1 في 10 بوان جوور 1 ازا كومبري، ولي شون ديال جي 2 عاوتاني هنا راه درتي ايكال نيشان جي 1 ايكال نيشان جي 2 غيولي عندهم نفس لا كاز ميموار، وهذه ما تنفضلهاش. من بعد هذا الشيء راه عارف 10.7 غاني 1 ايكال اس 1 10.7 غاني 2 ايكال اس 2. قلنا صافي دو كوبي تقدروا تا هو ديروا راه بغيتو نديروا دو كوبي واخا نضيع لنا الوقت. دو كوبي شنو نديروا فيه؟ دونك تنديروا هنا ماتش تنس. دونك ماتش تنس باغ اكزومبل ام غديروا هنا 10 بوان نيميرو ايكال قلنا ام بوان نيميرو 10 بوان كومبيتيسيون ايكال هذيك ام اللي بغات كوبي بوان كومبيتيسيون 10 بوان جوور 1. هنا احسن ما تكتبش ايكال ام بوان جوور 1، تكتب ايكال نيو جوور هنا بلاصه ما تكتب جي 1 تكتب ام بوان جوور 1 باش يكوبي هذاك لوبجي، يكوبي الجوور ديالو لي زانفورماسيون ديال الجوور ديالو يكوبيهم في هذا الجوور، ماشي وما يكونش عندهم نفس ادريس ميموار. الجوور ديال ام مع الجوور ديالنا غنتيستيوها في المين باش تبان لكم نفس حاجه. هنا جوور 2 ايكال ام بوان جوور 2 وهنا بيان سور 10.7 غاني 1 ايكال ام 10 بوان ايكال ام. شوف قبل ما نمشي دونك تو سترينغ اش دير تتافيشي ليا شنو لي زانفورماسيون ديالاش ديال هادشي كامل، النيميرو الكومبيتيسيون جور 1 جور 2 هادشي كامل. دونك هنا 10 نسيت هنا بوان فيرغول ياك. دونك تتافيشي ليا النيميرو الكومبيتيسيون. هنا النيميرو ماشي جوور، نيميرو ماتش، هادي ماتش تنس. دونك نيميرو ديال الماتش ديال التنس والكومبيتيسيون بروميير جوور. هنا بروميير جوور تدير جوور 1 جوور 1 بوان تو سترينغ، تعيط على تو سترينغ اللي مديفيني انت في هذيك راه حيت جوور 1 التيب ديالو جوور، و دوزيام جوور جوور 2 بوان تو سترينغ. وشنو نسى صراحه دونك شندالي شنو نسيتي هاد الجوج تا هادو خصك افيشيهم، سيت غاني باغ جوور 1 و سيت غاني باغ جوور 2. دونك بلوس سيت غاني باغ جوور 1 بلوس نخليهم انا غير بحال هكا نورمالمون خصكم تكتبوا ميساج يكون باين. تري بيان. ندير بيناتهم واحد ليسباس باش يبان داكشي على الاقل. تري بيان. دابا ديتو سترينغ قبل ما ندوز للغانيون نتيستي هادشي نشوف واش فهمتوه. دونك نتيستيو غنمشي للبروغرام دابا. تري بيان. دابا غنكريي دونك تنس. دونك درنا تنس ياك، دونك غنديرو ماتش تنس تي ايكال نيو ماتش تنس. تري بيان. وغنخدم تي نخدم عليها هي هادي، نكوبي نبدا به هو الاول. نبدا به هو الاول. نتيستيو. دونك اول حاجه كريتي واحد الماتش تنس تي، اش غتقول ليه اونطخي لو نيميرو غتقراه
entre la compétition, entre le premier joueur, pardon, les 7 gagnés du premier joueur. Les 7 gagnés du deuxième joueur. Entre le joueur كامل بعدا الماتريكول ou le nom suivi du nom suivi du prénom suivi du classement du premier joueur. غادير T.joueur 1 T.joueur 1 هو الجوور 1 شنو التيب ديالو راه قلنا راه سي ان اوبجي باش تكري ان اوبجي نيو دونك نيو جوور تعيط على الكونستركتور بارامتريك وتدخل الماتريكول لو نون لو برينون الكلاسمون اللي تيب ديالو انت. وشنو عنده الماتش تنس عنده الجوور 1 وعنده حتى الجوور 2 دونك ايغال نيو جوور 2 تيب ديالو اوبجي غتكريه بنيو لانستونسياسيون كونستركتور بارامتريك وتدخل لي زانفورماسيون ديالو ومن بعد غنافيشي باغ اكزومبل كونسول نتاكد بلي هذاك الماتش ديال التنس كريا ليا مزيان غندير كونسول بور رايت لاين ونافيشي الماتش ديالي ديال التنس. كيفاش غنافيشي تي بوين تو سترينغ اللي صايب تو سترينغ صغيره لان هي خدامه انا بصغيره ياك بوين فيرغول صافي سالينا. دونك هنا مزيان صافي نتيستي هادشي. قبل ما نتيستيه صراحه هاد الميساج تو سترينغ نقادو باش يبان داكشي زوين. ندير بلوس هنا سيت غانيي joueur 1 plus copier coller plus 7 gagné joueur 2 plus très bien شي ناضي الحمد لله. دابا نكونترولي هادشي بصحيح. دونك كرييت ماتش تنس غيقول لي اونتري النيميرو ديال الماتش باغ ماتش رقم 1 اونتري تيتر كومبيتيسيون قلنا رولون غاروس ياك اونتري جوور رقم لي 7 غاني باغ جوور 1 جوور 1 باغ اكزومبل غانيا 3 ديال لي 7 والجوور 2 غانيا غير 2 ديال لي 7 صافي. هنا غيقولك اونتري لو ماتريكول سوفي دي نون سوفي دي برينون سوفي دي كلاسمون دي بروميير جوور غتدخل لي الماتريكول بروميير جوور باغ اكزومبل 1000 النون ديالو احمد لو برينون ديالو احمد كلاسمون ديالو رقم 1 عالميا باغ غيقول لي entre le matricule suivi du nom suivi du prénom du deuxième joueur suivi du classement. donc matricule 2000 النون ابراهيم prénom ابراهيم كلاسمون باغ اكزومبل ياك رقم 2 دابا نغمنا ندير اونتري خصو افيشي ليا لي زانفورماسيون تو سترينغ ديال ماتش تنس كامل. نيميرو دو ماتش تنس 1 كومبيتيسيون رولون غاروس بروميير جوور ها هو افيشي لي الماتريكول ديالو 1000 النون ديالو احمد البرينون احمد كلاسمون ديالو 1 دوزيام جوور الماتريكول ديالو 2000 لو نون ابراهيم برينون ابراهيم كلاسمون دوزيام 7 غاني ديال الجوور 1 3 7 غاني ديال الجوور 2 هي 2 ها هي والماتريكول ديال الجوور 1 هنا شنو قلنا هنا تري بيان. هنا الماتريكول ديال الجوور قلنا الاول والماتريكول ديال الجوور الثاني من بعد دوزيام صافي تري بيان. هنا ماتريكول علاش افيشي لي هاد 1000 نو احمد جو كخوا عاوده هنا تري بيان عاوده. دونك عندنا جوور 2 هو 2 دونك نشوفو هنا باردون ماشي عاوده حيت انا دير تي بوين غانيون عطاني بلي الجوور 2 هو اللي غانيون باقي ما شرحتش لكم دابا هاد لا فونكسيون. دونك هو صحيح افيشي لي بلي الجوور 2 هو اللي غانيون جوور 1 باردون هو اللي غانيون ولكن نفهموها كانيون بعدا هي الاولى. دونك نمشيو دابا ديفينينا تو سترينغ غنديفينيو غانيون لان ثاني الكونطرا قلنا. دونك بابليك فويد غانيون ها هي فويد غانيون دونك غندير بابليك فويد غانيون فوقاش شكون رابح راه كان سيت غانيي 1 كبر قطعا من سيت غانيي 2 راه الجوور 1.2 هو اللي ربح
الس يعني العكس، راه كانت صغر، راه الجوور 2.2 هو اللي ربح. صافي، فهمتوا ولا لا؟ هادي هي لا فونكسيون، بلا ما نعاود نتيستي، راكم غنكتبها غير تي ان بوان غانيون، وراكم في ليكزيكسيون شو قبيله في الاخر في لافيشاج موراتو 5 راه افيشي ليا تي الجوور 1 هو اللي ربح، حيت عطيتو 3 سيت، الاخر عطيتو غير 2 سيت. دونك تري بيان. ايكوالز باقا ليا حتى هي خصني نديفينيها. دونك نفس الحاجه، بابليك بول ايكوالز اي ماتش ام، قلنا تنكاستيو ام الماتش تنس، يعني شنو هي الكلاس اللي فيها هنا؟ فيها ماتش تنس. دونك غنكاستي هذيك ام الماتش تنس، غندير ماتش تنس ام تي، وغندير ريتيرن دو ماتش سون ايغو، راه كان 10 بوان نيميرو ايغال ام تي بوان نيميرو. نتيستيها ايكوالز سي هي بروغرام. دونك غندير اف، راه غندير بحال اللي تيستيت قبيله، غنكوبي هادي ونكوليها. باردون. اف هنا تي تي بوان ايكوالز، خصني دابا ندير تي و تي 2، هادي فيها الخدمه، خصني ندير واحد الماتش اخر تي 2، خصني ندير واحد الماتش اخر تي 2، خصني نعاود هادشي كامل، خصني نقرا حتى تي 2 عاوتاني كامل. دونك هادي فيها الخدمه. نتوما جو كوا راكم فهمتوا ايكوالز. دونك تي بوان غانيون، دابا سالي تي، خصني ندير ماتش اخر تي 2، هذاك تي 2 خصني ندخل ليه لي زانفورماسيون كاملين. جوغ ديال تي 2. تري بيان. وغنتيستي، راه كان تي ايكوالز تي 2، فوقاش غتكون هادي ترو؟ راه كان عندهم نفس النيميرو. علاش؟ لاننا هنا داير النيميرو في الريتيرن. دونك اش دير في المين؟ كما قلنا تي 2 اللي درنا وسط ايكوالز تتلعب الدور ديال هاد ام. دونك غتقارن النيميرو ديال تي 2 غتروتو لنا مقارن مع شنو؟ مع التي. التي تتلعب الدور قلنا شنو؟ ديال هاد 10، غيتقارن مع النيميرو ديال تي. دونك انا باش ما نضيعش الوقت، لان الفيديو غنديرها في يوتيوب طلعت طويله بزاف، راكم فهمتوها، ما غاديش نتيستي هادي، صافي غنسوبريمي هذا. صافي. ولا نرجعو كومونتير، خليه ونرجعو كومونتير. صافي تري بيان. دابا ندوزو لا كلاس سويفونت اللي بقات لينا، لا كلاس ماتش بوكس ديال لا بوكس، حتى هي نفس الحاجه، غاتامبليمونتي ايماج عندها هاد لي شون. هنا عندها بلاصه سيت غاني 1 سيت غاني 2، عندها راوند 1. راوند 1 هي راوند غاني 1 بلونجلي، راوند 1 2، سميو اللي بغيتو السميه. وعندها دو جوور، جوور 1 جوور 2. عندها باغ ديفو كونستركتور بارامتريك نفس الحاجه. دابا راه هادشي غتفهمو بسهوله. تو سترينغ نفس الحاجه. هنا كالعاده خطا، هنا خصك دير بوان، قلنا بوان تو سترينغ. هنا جوور 2 بوان تو سترينغ. ماتش غاني جوور 1 تري بيان، ماتش غاني جوور 2 ما ديما نتسالك، تبارك الله عليك. غانيون لا فونكسيون غانيون شنو غنديرو؟ هنا كاين ثلاثه الحالات، راه كانت راوند 1 كبر من راوند 1 2 غنافيشيو جوور 1 بوان تو سترينغ هو اللي ربح. اس اف راه كانت القصر قطعا جوور 2 هو اللي ربح. الس راه كانوا متساويين دراو، حيت في البوكس يقدر يكون ليغاليتي. ومن بعد ثاني ايكوالز غدير اي ماتش ام، غتحولها لماتش بوكس، واحد لوبجي دو تيب ام بي ماتش بوكس، وغدير دو ماتش اي سون ايغو سي زون لو ميم نيميرو. وفي بروغرام نفس الحاجه، غير خصك تكريي باردون، غتكريي واحد ماتش بوكس ام، ان اوبجي ام دو تيب ماتش بوكس باردون، وغتقراه لو نيميرو ام بوان نيم ام بوان كومبيتيسيون راوند 1 راوند 1 2. جوور 1 تقرا بنيو، لان هاد الجوور تيب ديالو كلاس، تقرا بنيو تدخل لي زانفورماسيون كاملين. جوور 2 تقرا تا هو بنيو، ودير ان بوان غانيون باش افيشي شكون اللي ربح على حساب النومبر ديال لي راوند اللي دخلتي لكل جوور. غيتيستا وغيتافيشي لك جوور 1 ولا جوور 2. تقدر كيما قلنا تيستي ايكوالز نفس الطريقه، تيستي ايكوالز راه بغيتي باش تيستي ايكوالز خصك دير واحد الجوور ام 2 حتى هو وتقراه كامل، ودير اف ام
ام بوان ايكوز ام 2 راكم فهمتوا. تقدروا تيستيو ثاني تو سترينغ، ديروا كونسول، هذه ساهله، دير كونسول بوان رايت لاين افيشي لي زانفورماسيون ديال هذاك ام ديال داك الماتش ديال البوكس ام بوان تو سترينغ. بيان دونك صافي غنحبس هنا، الفيديو جات طويله، دونك نتمنى تكونوا فهمتوا مزيان. دونك غادي نحبس لا فيديو، الله يوفق الجميع.